انا مصيفطك للسينما وانت جاي للسيبير تشاطي مع البنات. راني ما بقيتش صغيرة ماما، وعارف مزيان شنو كندير. تسمع ليماك، دائما غتبقى صغير وانا ماماك، انا كنحكم فيك كبير ولا صغير. صافي، يلا، اش باغي دير دابا؟ باغي تمشي للسينما؟ اه. وزيد قدامي. زيد قدامي. حيد هاد الشراوت. اش نحيد ماما؟ حيد عليا هادشي، حيد. اش نحيد ماما؟ يلا. واش نتمشى عريان في الزنقه؟ البس. أسامة بالفقيه تزاد يوم 1/5/1994 في بنجدية الدار البيضاء، عنده 2573 صديق في فيسبوك، وهاد الساعة اللي غادي يدوز هي أكفس الساعة في حياته. شو دابا؟ شوف تبارك الله كيفاش جيتي غزيول من داك الشيء الكبير. يلا ركب ركب. طلع. Beau gosse مع راسك. ميرسي. نمشيو نديرو شي قهوة. التصويره اللي صيفطتي ليا في الانترنت كتبان فيها زوين، ولكن هكا كتبان واعر. ميرسي. يعني الزين كيهضر بالفرنسي وليدي كتحمقني. عاودها. ميرسي. أسامة. نعم. أسامة. نعم. أسامتي. شنو؟ كتبغيني ياك؟ عرفتي حنا يلاه تعرفنا دابا وما نقدر نقول لك لا هي لا لا. هي ما كتبغينيش وصافي. لا لا لا. واخا نمشيو نشربو شي قهوة وندويو. لا، غتمشي معايا لواحد البلاصة غتعجبك بزاف، ومن بعد نمشيو نشربو قهوة. يلا طلع. واخا شدي بحال هكا. وطلع. أسامة! خلعتك ياك؟ لا، غير مرة مرة كتبداي تقولي شي حوايج في شكل. سمحي لي كبيده، ما نبقاش نعاود. نمشيو. فين؟ واحد البلاصة غتعجبك بزاف. لا لا، والله الا خصني نمشي. كيفاش خصك تمشي بحالك؟ صافي دغيا عيتي مني. لا لا لا، والله الا غير خصني نمشي، عندي امتحان غدا. كتكذب. لا والله الا خصني نمشي نحفظ. تقعد. طلع. خصني نمشي للدار. زيد، انا غنوصلك لداركم. فين كتسكن؟ بن جديه. زيد. يلا نزل. لا، ولكن انا راه ما ساكنش هنا. وغنزل. لا والله لا ساره، خصني نمشي، عندي امتحان غدا. شوفي ساره، الا ما وصلتنيش للدار ما تعرفيني ما نعرفك. وليتي كدوي. راه خاصك تعرفي بلا ما بيناتنا والو. فهميني شنو بغيت نقول لك. الله يرحم باك ما خليني نمشي. ويلا تعرف غير على با، وين بغيتي تمشي نديك يلا. واش تسطيتي ولا شنو؟ شوف هذاك غتخلي عليك امي وبا افتقار ولا وحق الله العظيم يتندمك. شوفي ساره، خليني نمشي ندوز الامتحان ديالي ومن بعد نشوفو. علاش نخليك تمشي؟ ها علاش؟ على كذوبك عليا في الانترنت، ورا رجله هي الكلمة. تقعد. سقط، انا نسقط في الامتحان. الامتحان هو اللي غدوز دابا. نزل، تهز، زيد زيد. زيد قدامي. جيتي بنيتي، مرحبا مرحبا. جيت اه ماما. مرحبا مرحبا والف مرحبا، مرحبا بك وليدي. ميرسي. هضر بشوية د الاحترام، راه امي هادي. Merci madame. دخلي للصالون. واخا ماما. انا سميتي عرار، كلش كيعيط ليا عرارة. ديني معايا مقدة، ما تقشش بيا نسول جدة. أنا سميتي أيمن، معروف بطنطن، وبنادم ماكلو الخلعة بالسمن. انا وهو، هو وانا، خو ديال سارة. فهمتينا؟ حكمك. ياك امك ياك. تكون كاع معاك. اش مالك داير في راسك هاد الحالة؟ ايه؟ انت حي لك هذاك الحلاب وانت وليتي لك بحال المسمار ديال العشرة. واسي ومرحبا بك الطفل بنتي، راه هضرات لك عليك مزيان، ولو انا راه فرحان بزاف ملي جيتي، حيت ما بقاوش الرجالة ديال الصح. هادي كاينه. عندك يقول لك هذاك الرويقس عندك، انما هو تنوض شي نهار تصوت لك بنتي ولا تنوض تخسر لها خاطرها، وانا راه نشدك بدك الشغل قنب. فهمنا؟ عقاش بنتي هي الفار، هي الكود، هي الفيوز ديال عينك. واش تفهمنا؟ امي زوراي عندك، امي زوراي، امي زوراي، امي زوراي. يعني ما يجيك مليح الا ما هو غتنوض تمشي تشمر لك على دوك اليدين، وتنوض تمشي تخدم وتردم تهز السماء وتخبط مع الارض باش انما هو تبني المستقبل ديالك. تفهمنا؟ فين هي ساره؟ يا حبيبي شتي المعلوكو وفكرني عام اللي كنت انا صغيرة. سنضحك معكم. هي الحاج. اي. بغيت ندوي معاك، نوض معايا. شنو هو؟ يلا معايا، بغيت ندوي معاك. ايش كيفاش؟ بغيت ندوي معاك، يلا. واخا. طيب شتي الشنطة عندنا كي دايرة. هاي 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 هاي، حتى انا ولا عندي هنا طاحونه المغرب حط الحلوة مزيان تبارك الله. غنعودو كتحب كتسطل. عارض عليكم انا. حط الحلوة، حط الحلوة، حط الحلوة. بوهمي الاخرين غنعودو كتحب كتسطل. سارة خصني نمشي للطواليت. اجي لهنا عالطواليت، بلاتي نقول لك. اسمعني مزيان، عندك يقول لك راسك شي نهار ديرها ولا مع الخوادريه ولا شي كلمة العاب ولا تزعل يديك ولا راه شدك نطويك ولا حك في القرقاره ولا قال عراره راه يديرها حيت ما كيطلع لي الحرارة كنجبد المقده. علاش المقده اخويا؟ علاش؟ واش باغي نجبد المقده؟ اكون راجل ودير زوين مع الخوادريه. يلا تقدر تقضي حاجة. الحمد لله، الحمد لله اللي تهنيت منها. يا حليلي عليا. وانتي بنتك راه بايره وراه عندها اكثر من 35 عام يا السرور. وانتي احنا الحمد لله اللي لقينا هذاك فريخ الشتا اللي فكنا منها. ايه بنتي. اعطوني البطاقة الوطنية ديالكم. هاكا سيدي. وانت ولدي فين البطاقة الوطنية ديالك؟ ما عنديش. شنو هو؟ انت كيفاش ما عندكش la carte؟ ما تخلعوش ابا، هو غادي يجبد la carte. جبدها اسامة. ماشي ما عنديش. وشنو؟ عندي غير نسيتها في الدار. انا نمشي دابا نجيبها ونجي. وانت حنا ما عندكش la carte، اش هادشي؟ بديتي كدوخ عليا عاوتاني ياك؟ ساره والله ما عندي la carte. كتكذب. دابا عاجبك هادشي اللي سيقولها تخينو؟ با غير كون هاني، غنمشي انا وخوتي عنده حتى لدارهم وغنجيبو هاد la carte. هي الاولى. تقعد. سيري يا بنيتي سيري. دويتا اش جبدك انت في شي la carte ولا la carte؟ اش قربك شي كارت؟ شعور انت كضحك عليا ياك؟ الهضرة ماشي دابا. ساره انا ما عمري ما دويت لك على الزواج. هادشي ما كيدويش فيه الناس، الرجالة كلهم بحال بحال، وزيدها خارج ليا بلا la carte. ساره حتى انا ما عنديش la carte. اسكت بركة من الكذوب، راه قربتي تسطيني. ساره كنتي كضرني غادي what ناري. واش توقع القام ولا كنتي تسمع القوم من الخلعة نزل اليوم طلع غيتجنن اليوم. ابو وحيد الطاكسي ديال السير نزل نزل غنطلعهم انت ما شوية تطلعهم. شوية. والله يعطيه الموت البرهوش راه بوع عليا. سكر غيموت سكر سكر الكبيده ديالي. مالي مالي سكع عليه سكع عليه. واش سكع عليه يا الوحش؟ ويطك الله عاودتي نسيتي تنخسر معاك بالله، راه كتعرفني ياك باغا تضاربي مع خوك على قبل بارتكلي. بارتكلي وكان بغيت ديها في راسك. بعد مني سير بحالك، بعد مني راه كتعرفني. انا ربحتي بالربعه. ها هي الربحه. شتي انت سير بحالك. بعد بعد. كتلعب معايا ياك؟ ها كيفاش ما عندكش la carte؟ الكذاب، ادوي. غير حيت عندي 15 عام. شنو؟ صار عندي 15 عام ونص. ويلي على 15 عام. صافي، اش بغيتي الكذاب البرهوش؟ اش بغيتي؟ صافي، عطيني اتساع. صافي. اش بغيتي؟ ها؟ حتى انت راه كذبتي عليا. فاش؟ كي قلت لي بالله عندك 20 وانت عندك 30 عام. 20 ولا 30 فحال فحال، المهم انا كبيرة وكاده بشغلي. انت اللي برهوش وغتصيفطني للحبس. 15 عام البرهوش. عندي 15 عام ونص. صافي، شوف. اش بغيتي؟ انت سمعي، غادي نمشيو للقهوة ياك، غادي نخلص عليك مناضل ونجلسو ندويو. وباش تخلص عليا هاد القهوة؟ باش؟ ماما راه عطاتني فلوس باش نمشي للسينما. زيد. يلا. ما تمسيش بيدك هذاك البرهوش. سارة، انا راه عاد عرفتك اش كتسوي، كنت غير كنجربك باش نشوفك واش كتبغيني ولا لا، وعرفتك كتبغيني. عرفتك شنو غادي تقولي، انا غير برهوش ولكن ما سوقيش، كنبغيك. ما بقى ليا والو وندير la carte ونولي راجل. دابا انت كيحسب لك الرجله هي la carte البرهوش؟ انا ماشي برهوش. انت برهوش وباسل. سارة، انا راجل وكنبغيك. سارة، بقات لي 3 سنين وندير la carte. سارة، راه كنبغيك وكنتسطى عليك يا سارة. سارة، غير 3 سنين. أسامة اسمعني، غادي تدخل للدار وغادي تحفظ دروسك لأن غدا عندك امتحان. سارة، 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 بقاي حدايا يا سارة، ما بغيتكش تمشي، ما بغيتكش تمشي يا سارة، ما نقدرش نعيش بلا بيك. أسامة، خصك بابا تدخل للدار. لا، لا، بغيتك تبقاي حدايا يا سارة، بقاي معايا. وتحفظ حيت غدا عندك امتحان. سارة، اسمعي سارة، سارة. سارة. اش بغيتي عندي؟ علاش مازال تابعني؟ سارة، غادا تبقاي هنا، ما تركبيش في هاد الطاكسي يا سارة، ولا غادي نقتلك ونقتل راسي من بعد. اسمعني هذاك البرهوش، غتعطيني اتساع ولا انا اللي غنقتلك؟ عطيني اتساع، بعد مني، بعد مني. كنبغيك. سارة، سارة. شنو سميتك؟ أنا سحر. وسام. شحال عندك من عام؟ 23 ans. فاش خدام؟ خدام في بنكة. فين ساكن؟ انا في المعاريف. عندك شي طوموبيل؟ اه عندي الطوموبيل. هذه هي السينما، جالس كتشاطي مع البنات. وقف. وقف اشري. معيش شاطيه شاطي شاطي شاطي. البنات البنات البنات. واش ماما راه ماشي قراءة ديال ماما. دير في قرايتك واسكت. شوف هاد القميص شكون اللي بهدلتيه، شكون اللي كيش. سير سير دابا تحرك سير. حكيم مسعودي زاد يوم 18/4/1958 في الأدارسة بفاس، محامي مشهور معترف به في الدار البيضاء، وهاد الساعة اللي غادي يدوز هي أكفس ساعة في حياته. هما السويرتات د الكابان كلشي ديالنا. هذا السيروت ديال الصالون، هذا ديال الكوزينة، وهذا ديال la terrasse. Il est magnifique والله العظيم الا زوين يعجبك. Il est sécurisé au moins. مونيا مونيا كتعرفني كنفكر غير في هادشي، انا ما كنفكر حتى في شي حاجة الا في la sécurité ديالك. انت هي. S'il te plaît. On démarre. حبيت ياك لاباس chérie؟ Oui. منيا حركات تزادت يوم 3/7/1958 في الحمريه بمكناس، 20 عام ما خرجت من دارها، وهاد الساعة اللي غادي تدوز هي اكفس ساعة في حياتها. Est-ce que ça va؟ Oui, ça va, on démarre, on démarre.